سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايره مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبتكم بوصفه جديده، وصفه تاع الشعر. البنات اللي كيطيح لكم شعرهم، كتطول الشعر وكتقويه وفي نفس الوقت كترطبه. هاد الوصفه البنات راه زوينه بزاف بزاف، راه اي واحد يقدر يستعملها. وصفة كيما كيف تشوفوا راه قاع هادشي راه موجود وراه كاين، وتقدر تستعمليها في كل وقيته. كل فين ما بغيتي تعومي ديريها. وصفه اللي غزاله وجربتها وصلت عليها نتيجه بزاف. وصفه اللي كنحتاجو ليها. شوفوا المكونات ديال الوصفه. عندنا هنايا ورق ديال الزيتون، كيف ما تتشوفوا البنات. الورق ديال الزيتون، الورق ديال الزيتون راه غنيين بزاف وفيهم منافع بزاف للتساقط ديال الشعر، ما كيخليوش الشعر يطيح. ودخلوا وقراو على الاوراق ديال الزيتون، راه كيصلحوا لبزاف ديال الحوايج. كديري راه تقدري غير تطبخي غير بوحدو في اطرو ديال الماء، وتبقى تشلي بيه شعرك فاش تعومي، تشلي بيه شعرك، راه ما كيخليش التساقط ديال الشعر. وهاد النبته يا البنات، هذه هي واحد النبته هما اللي كيديروا الهنود اللي كتطول الشعر. راه مازال غادي نجيبها خضره، وغادي تشوف، غادي نصورها لكم خضره، ندير لكم فيديو عليها خضره تشوفوا كيفاش دايره. راه واعره واعره بزاف، راه كتطول الشعر وكترطب. راه هي اللي كيستعملوا الهنود. راك شفتوا الهنود كيفاش داير الشعر ديالهم. غنوريكم حتى الطريقه فاش غنجيبها خضره، غنوريكم حتى الطريقه كيفاش تستعملوا الزيت ديالها. هاد الوصفه راه غزاله غزاله بزاف. وهذه عندنا الحلوه، راه زوينه كترطب حتى هي وكتقوي الشعر. عندنا بصله، غنحتاجو بصله حمراء تكون ميان، بصله حمراء. غنحتاجو الزعتر وازير. شوف البنات، هاد الوصفه كامله راه واعره للتساقط ديال الشعر، ما كتخليش الشعر يبقى يطيح، وكتطول الشعر وكترطبو. الحلبه راه كترطب الشعر، عرفتي راه فاش كدير هاد الوصفه، عرفتي الشعر ديالك كيفاش تغسليه، راه كتولي شعرك رطب. وما تقوليش راه ما تتخليش هاد الوصفه كاع الريحه، وكتطول الشعر اللي بغات تسالف. المهم وصفات اليوم راه زوينه بزاف للتساقط ديال الشعر. غادي تحتاجوها، تقدروا ديروا 2 مرات في السيمانه، 3 مرات في السيمانه، ما عندها حتى اضرار وما كتخليش الريحه في الشعر. اللي يقولك لا راه البصله تخلي الريحه ولا الحلبه، راه ما كتبقى لا ريحه لا والو، حقاش راه فيها الزعتر والازير كيتغلبوا على الريحه ديال البصله وتاعت الحلبه والورق ديال الزيتون حتى هما. غادي تحتاجوا المقدار نتوما ديال الشعر اللي بغيتو، ولا شحال نتوما في الدار. الا بغيتي ديروها كاملين. المهم غادي تحتاجوا كاسرونه، غادي ديروا فيها القدر ديال الماء اللي بغيتو كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ندير انا بالنسبه ليا غادي ندير انا هذه كامله، نديرها كامله. كندير الحلبه، كندير غير القياس ديال الحلبه، ماشي مشكل. الحلبه راه واخا تكثريها، عرفتي الشعر كتخلي الشعر طاب وزوين، ما عندها حتى حاجه، عندها حتى اضرار ولا شي حاجه. الحلبه راه جد خطيره للتطويل ديال الشعر، وما كتخليش التساقط ديال الشعر. ونزيدو البصله الحمراء حتى هي راه معروفه بزاف، راه زوينه للتساقط ديال الشعر. انا عندي بصله وميان كنديرها هكا. ازير مع الزعتر، وكندير غير جوج معالق صغار في الزعتر وفي الازير، كنديرهم حتى هما كاملين. شوف مقدار ديال الماء، راه ديري القياس اللي بغيتي. بالنسبه للبنات اللي بغات الماء، بغات غير تصفي غير الماء وتشقق بيه راسها كيف ما كنقولوا، راه دير غير الماء بوحدو. بالنسبه للبنات اللي بغات طحن هادشي كلشي، انا غنوريكم الطريقه كيفاش انا كنستعملها، وغادي تشوفوا الطريقه. بقاو معايا البنات، انا غادي نوريكم كيفاش.
انا غادي نشعل على البوطه صافي، وغادي نديرها تتبقى تطبخ، تبدا تطبخ واحد شويه، تطبخ مزيان تطرخ هذيك البصله وهذاك الورق اللي وريتكم والحلبه وازير والزعتر، وغادي نطفي عليها وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تستعملوها. كيف ما كتشوفوا البنات دابا هي بدات كتطبخ، كتولي بحال هكا، شتي الماء ديالها كيولي تيطلق، كنخليوها تطبخ حتى تنحسوا داك الربيع وداك الربيع فاش كطحنيه تقدر تطحنيه غير بوحدو، فاش تطحنيه كيولي بحال داك الجيل ديال الالوفيرا، كيولي بحال هكاك، كيولي واحد الجيل فيه في شكل. دابا نجيبها خضره وغادي نطحنها وغادي تشوفها كيف غتولي، تزيد حتى هي كترطب الشعر، كتقويه وكترطبو. هذوك العشبه اللي قلت لكم راه كيديروا الهنود اللي كيطولوا بها الشعر، راه زوينه بزاف. فاش طحنيها عب وحده كتولي بحال الشكل ديال الجيل. واخا تغسليها واخا تشوفيها هكاك تقولي دايره غنغسلها وغتبقى لي غادي نديرها شعرها تبقى لاصقه، عاد تكبي راسك عليه الماء تيتحيد كلشي كيتحيد. دابا كيف ما كتشوفوا كلشي كيطيب. طرخنا البصله واحد شويه باش انا رانا نطحنها كامله وغادي نديرها لشعري. انا ما كندير، بغيت ديروا غير الماء بوحدو. بالنسبه للبنات اللي باغيين غير يديروا غير الماء بوحدو تقدري ديري الماء بوحدو. انا بالنسبه لي انا طحنيها كامله وديرها لشعرك، تخليها 2 سوايع 3 سوايع، ما عندها حتى اضرار. تقدري تخليها، تقدري ديريها تباتي بها، ما كاينش مشكل. المهم البنات نخليوها شويه طبخ مزيان باش يترخى لينا داك غير البصله والحلبه اللي غادي ترخى، اما الوراق وداكشي راه تيطحنوا. هانتوما البنات دابا كيف ما شفتوا انا دابا طبخ وطفيت عليه. آه شوفوا كيفاش كيولي الماء ديالو هكا. بالنسبه للبنات اللي ما بغاوش يطحنوها يطلبوا الرسوم، تقدر تصفي غير هذا الماء وتشقي بيه راسك، تعمري به شعرك مزيان صافي، وتخليه في شعرك. تخليه كيف ما قلت لكم، تخليه 3 سوايع 4 سوايع، تقدري ديريه في الليل كاع وتباتي بيه، ما عندوش شي اضرار. انا بالنسبه ليا انا كنطحنها كلها وكنديرها لشعري، حقاش كترطب الشعر، كتولي واحد الجيل في شكل فاش كتطحن. غنوريكم الطريقه كيفاش انا غادي نطحنها. غادي ندير كلشي حرا، انا غادي يكفاني لشعري. لا شاطيش شي حاجه راه غادي نديرها حتى الاخت ديالي. تقدروا البنات اللي بغات تزيد حتى اي زيت تزيدوا، هي اصلا راه فاش ديرها واخا كاع ما ديري الزيوت راه كترطب الشعر، ولكن اللي بغات دير شي زيت راه ديرو. كيف ما كتشوفوا البنات انا دابا طحنتها، غنوريكم الطريقه كيفاش. انا غادي نديرها بحال هكا، بقاو شويه اللي بقى ماشي مشكل. هانتو كتولي بحال الشكل ديال الحنه. تقدري اي زيت تزيديها. انا بالنسبه ليا بغيت نزيد زيت بلديه، راه غنزيد زيت بلديه، ولا غادي نزيد زيت ديال الفلفله. غندير 2 عواشق ديال الزيت البلديه. وتزيدي حتى الزيت ديال الفلفله، تزيديه اي زيت عندك انت كتستعملي تزيديه وديرها لشعرك، تبقاي ديرها لشعرك كله، تعمريه مزيان وتعكفي شعرك، ديري زيف تخليها في راسك.
عرفتي البنات راه ما كتخليش التساقط ديال الشعر، شعرك ما بقاش يطيح وكتطول الشعر. راه اي حاجه راه خاصك تبعيها، راه ماشي غير ديرها المره الاولى ولا الثانيه تقولي ما بينات، راه تقدر ديرها المره الاولى وتحيد لك هذيك الزغبه اللي ميته وديك الزغبه اللي خايبه تحيدها، وثاني غتولي تولي تخلف لك جلده، تخلف لك عفوا تغلف لك الزغبه من الجدر تاني، راه غتبداي تحسي بشعرك. وكنتمنى الوصفه تاع اليوم تعجبكم، وما تنساوش ديروا ليا لايك وابوني، واللي بغات شي حاجه كيف ما كنقول لكم، اللي بغات شي حاجه ولا عجبتها شي حاجه تخليها ليا في التعليق. وشكرا.